سجّلت الجفيربي تبعك، سجّلت الشركة تبعك، إن شاء الله ألف مبروك، واتضح معك إنه اسم الشركة اللي أنت حطيته بالجفيربي تبعك موجود بالسوق. شو بدك تعمل؟ شو بدك تساوي؟ أول شي لمّا بتسجّل Einzelunternehmen أو Einzelunternehmer وبتفتح الجفيربي تبعك وبتحط إنك أنت حابب تسمّي الشركة تبعك الاسم اللي خطر على بالك، سواء كانت شركة تنظيفات أو أي شي، وكتبت مثلًا الشركة الفلانية راينيجونج. فباحب أقول لك إنه أنت هذا الاسم هو لا يُعتبر اسم الشركة بشكل أساسي. ليش؟ لأنك أنت لمّا بتفتح Einzelunternehmen وبتسجّل الشركة وبتسجّل الgewerbe، فاسم الشركة أو الشركة وأنت واحد، يعني الEinzelunternehmen أو الEinzelunternehmer هو وشركته واحد. فبهي الحالة لمّا بتسمّي الشركة تبعك شو ما سمّيتها، بدك تكتب على الفواتير تبعك وعلى الإيميلات تبعك وعلى المراسلات، بدك تكتب إنه الشركة الفلانية لصاحبها الفلاني. يعني مثلًا Royal Clean Inhaber Ferraz السيراميك مثلًا. يعني اسم الشركة أنا عندي، أنا هيك حاططها مثلًا Royal Clean، ولكن صاحب الشركة اللي هو أنا اسمي فراس السيروان. فعلى كل فاتورة لازم اكتبها ولازم انزلها او لازم ابعتها لحدا يكون مذكور هذا الشيء. طب انا اليوم اتضح معي انه رويال كلين مثلا جيبويدا دينستلايستون او رويال كلين جيبويدا غاينيغونج موجود هذا الاسم بالسوق. شو بدي اعمل؟ شو بدي اساوي؟ اذا هذا الاسم اخي الكريم حدا فاتحه غيرك او حدا فاتح غيرك كمان اينسل اونترنيما وما مسجله بالهندلس ريجستا، يعني ما له عامل حمايه للاسم ماركن شوتس، فانت عادي فيك تستخدم الاسم طالما انك انت عم تكتب مثلا رويال كلين لصاحبها فراس سيروان، او مثلا ميديا راينيغونج لصاحبها احمد، او ما الى هنالك. فالهدف هو دائما انك انت بالجيفيربي تبعك مسجل شيء، ولكن انت انت الشخص الاساسي، انت الشركه بنفسها. فبهي الطريقه انت بتكون انت وشركتك شخص واحد. بتمنى تكون وضحت الصورة للعالم اللي عنده استفسارات بهذا الموضوع. إذا حابين دائما تعرفوا عن الحياة بألمانيا وحياة الشركات، فتح الشركات وما إلى هنالك، خلوا الإشارة الزائد بيناتنا تختفي. كان معكم فراس سيروان، سلامات.